تحياتي للشعب العراقي. فوز الفريق العراقي شي تسوون؟ اطلاقات نار بالجو وقعت على واحد، شلون ما يتفرون من الله، ما تشردون من الله، شلون تالي وياكم؟ مع الاسف على الثقافة هاي الدينية هاي. الشعب العراقي كله مسلم، اغلبيته مسلم، سنة وشيعه، يهودي ومسيحي او غير شيء ديانات. تطلقون تضربون نارات، هو فريقه وفاز، ماكو واحد ما يفرح بها. طلقات نار، طلقات نار، ليش؟ مو عيب عليكم تهاجمون على الملعب؟ هو انترس الملعب، انباعت التذاكر، تهاجمون على الملعب ليش؟ شنو خلص انترس الملعب يهجمون بالقوة؟ شنو؟ الكرة الأرضية كرة مباشر. وهاي الثقافة هذا همج رعاة. مع الأسف على الشعب العراقي المثقف، الدين الإسلامي المثقف، كل شيء اجى من الدين الإسلامي، كل شيء اجى من العراق. وهاي ثقافتكم تهاجمون على الملعب على مود في سبيل تباعون اللعبة. باعوا من البيت، شاشات بالشوارع كومة خير من الله، الا تهاجمون على الملعب. مع الأسف عليكم. السلام عليكم ورحمة الله.